عمرك شفت معمم شيعي واحد رايح يزور النتن ولا قاعد مع قادة الكيان الغصب؟ لا. طب عمرك شفت سياسي شيعي مشهور مع النتن؟ والله كمان ما شفناش. بس طول عمرنا نشوف سياسي ومشايخ الحمل المستكن مع الصهاينة ايدهم سوا، تقول الاخوات في الرضاعة من نفس النزع. واخر زيارة كانت لشيوخ مساجد اوروبا لرئيس الكيان الغاصب اللي لساته ايده ما نشفتش من دم اهلنا في غزة وايران. يا عم استنوا 40 الناس اللي ماتوا يعدي وبعدين روحوا زوروه او باركوله على جرايمه، او لو كنتوا عايزين تتجوزوه على سنة عمر بن الخطاب مفيش مانع. بس هم قالوا لا، طول عمرنا اهل اصول ولازم نعمل الواجب، احنا جايين خصيصا عشان نحذروا من خطورة المد الشيعي، عايزين نشتغل سوا قربة الى هبة. ايوه عشان احنا وانتوا خايفين من الشيعة. الشيعة اخطر من اليهود والنصارى، دول يشتموا الهتنا من دون الله اللي اسمهم الصحابة منهم لله. بس عندي سؤال، هم ليه مستعدين انه يتحالفوا مع ابليس بذات نفسه ضد الشيعة؟ كل ده عشان الشيعة يحبوا النبي وآل بيت النبي؟